مساء الخيرات والليرات تاع الحلوين، واش راكم يا البنات؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وان شاء الله تكونوا كامل مهنيين يا رب. اول حاجه نبداو بها صلوا على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. جمعه مباركه طيبه ان شاء الله يا رب، معطره بذكر الرحمن والصلاه على رسول الله عليه الصلاه والسلام. ان شاء الله تكونوا بخير، صحيحتكم بيان، وليداتكم اهلكم ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. بون حين نبداو بالقهوه. الله نشربوا قهوه ونطاكيو الشغل. اليوم عندي بزاف شغل، ماشي بزاف شغل واحد مي كي تبداو فيه تصيبوا روحكم جبدتوا ميات نشغل وشغل. بون نفرق قهوتي، نشرب قهوه، ناكل حبيبات التمر. اليوم كان ني كاطو ني حتى حاجه، اليوم ما كانش عندي الوقت، حطيت التمر، كليت 3 حبات تمر مع فنجان قهوه صلاه بي. التمر يا اخي ماشي تاع الريجيم يا اخي، كاين تمر اصلا اسمه تمر بلوتو، كاين ريجيم اصلا ما ديروش عليا منين داك يروح لي لا يا رب لي قال. كاين اصلا ريجيم تاع تمر، كاين ريجيم تاع تمر، كاين ريجيم تاع بطاطا، كاين ريجيم تاع بيض مغلي، كاين ريجيم المهم خاطر وليت كي نحط الحاجه نقول دوك يقولوا لي ريجيم لا كليت التمر ما نكذبش، نقطه ضعف التمر، عاد التمر والعنب ما تزيدوش كاع تقولوا لي اليوم ريجيم ولا ماشي ريجيم. المهم نشربوا قهوه ان شاء الله ونتكلوا على ربي سبحانه ونشوفوا واش حنديروا نهار اليوم. بون كان عندي الفريجيدار تاعي غايس ما نحكي لكمش، مع الازمه هذه تاع الماء راني نسياتو، ما نروح ليه مسكين، من نقيه، من نحوس عليه، بون نجوز عليه طريف مي ماشي كيما اللي تغسليه وتفحى في حيح الله. قلت ان شاء الله اليوم نديكونجيتو من البارح في الليل، قلت ان شاء الله الصباح ديجا كنت درت هذيك لابايلا واللي بقات حطيتها في الفريجيدار، جا واحد من ولادي دفقها. باش نقول لكم هذاك الروزي طاير حمر الحوت الدنيا الحاله وما نحكي لكمش شفتوا ديجا ريحه الحوت في الفريجيدار انا ما كي يبقى يعني الماكله اللي غاست هذوك نديرهم في اون بات وتكون مغلوقه ونحطها ميمسي نحطهم في طبسي، بصح نغلفهم بالسيلوفان. خليك شغل عييت هذاك النهار وقلت لكم كنت خرجت وجيت وعيانه وحالتي حاله، قلت لبنتي خلاص شوفي انت يا خملي الميضه، هيا حطيتها لي داخل، قلت لكم نلقاه كاع مدفق لداخل والريحه والدنيا كاع حمراء. هي قلت والله غير اليوم ان شاء الله في الليل ديجا شفته، قلت غدوه ان شاء الله نصبح عليه. ديكونجليتو ودوك ورحت الصباح قضيت لو طون اللي راهو يديكونجلا ان شاء الله العشيه قلت نعشي عليه. بون شريت غير الحاجات اللي ناقصيني، ماشي فريمون تاع الشهر كامله. قلت لكم كاين حاجات يكونوا خاصين في الدار نزيدهم، وكاين شي حاجات يكونوا عندي من الشهر اللي قبله. فوالا راني نوريكم واش شريت انا. هذا جل ديزانفيكتون شريته لولادي، شريت هذوك لي دونتيفريز بروسادون اللي كانوا يخصوني، لهنجات ما كانوش عندي، شريت الطون. بون شريت هذا البرودوي هذا الشباب شغل بلونشور مخدوم بالبيكربونات وكامل، يعني نحي هذيك الكالكير ينحي. المهم عجبني شباب وسيته ديجا هايل، غسلت به فمي حسيته هايل، يعني كي ديروا في فمكم ديجا تحسوا به هكا فقاعات راه من الداخل. شريت الفليو يا ناس، الفليو راه 6000 للربطه، خلعوني قلت انا وراني عايشه. بون والله الله يلطف بينا وخلاص، والله العظيم يا البنات غير نحس باللي ما عندوش، ماشي تقولوا راهي يوتيوب زعما راهي قلعت الكراجه وخرجت. دابا نقول لكم انا كيفكم والله دي فوا صح الواحد يعني يا حليل ولا غير كي سقسيتو ربطه تاع فليو خليتوه، يعني كان الفليو الف راك ديري غميسه بطاطا وفليو وانتي مهنيه راسك. البطاطا ب 12000 وزيد كملوا حتى الفليو 6000، والله غير صما ايتوني الله يلطف بينا وخلاص. فات مني قلت له عطيه لي سينا والله ما نشري، وانا اصلا ولادي ما يحبوش الفليو، قلت خلاص نقص منه شويه نديرها هاد الايامات وشويه نحي هذاك الورق ونديروه في اون بات ونحطه في كونجيلاتور على سعدي وعدي باسكو الربطه بزاف كبيره. المهم الخضره ثاني كيف شريت الحاجات اللي كانوا خاصيني هنا، كنت جبت ديباراسيت كاع هذاك الفريجيدار والكونجيلاتور. وقت جا وقت الفطور ولادي ما فطرتهمش، كنت شريت لهم هذاك الخبز تاع البانيني اللي شفتوه. شوفوا هذوك الخبز يعني اللي يكون واجد تاع لي زومبورغر ولا نشريه للحصله زعما كي نحصل، سينو يعني ماذا بيا ندير نخدم حاجه بيدي احسن. قلت لكم شريت لهم خبز تاع بانيني، وفي الحقيقه امجد هو يا ماما بانيني اصلا كي نخرجوا هذاك وشي كوموندي يا شاورما يا بانيني. شريت الفرماج، بون الفرماج ما شريتوش كان عندي من قبل، شريت الطون وقلت ندير لهم في هذوك لي ساندويتش تاع البانيني شويه فرماج شويه طون وندير لهم بالبانينوز وهذا ما كان. المهم يفطروا ما يكونوش ما يديرونجيونيش او ميم طون ما نديرونجاش انا منهم، يعني حتى انا كي نعرف بلي ولادي ما فطروش نولي كاع مبيرتور بيان نولي. فطرته وخليته راح يقرا وحنايا قلت حتى كي تجي بنتي نفطروا حنا مع بعض. فوالا انا خملت الخضره تاعي مسحتها برك ما غسلتهاش. كيما الطوماطيش البنات عباكم بلي الطوماطيش فك يعني كل ما تغسلوها كل ما حتذبل ثمثم، لازم لكم ثمثم تيوتيليزيوها صافي. لا مسحوها حطوها في الفريجيدير كي تروحين تستعملوها اغسلوها
هذا مكان. هنا عندي راس تاع شوفلور، عندي راس تاع كرنب. لحيت على حاجه اسمها تبيخه، قلت ان شاء الله باذن الله نديرها. ما شريتش غير الفول اليابس. عييت نتفكر واش يا ربي واش نسيت، يا ربي واش نسيت. بعد تفكرت باللي كي وصلت للدار قلت ندير طبيخه، ما تفكرت ما عنديش الفول، خاطر كان في بالي باش نشمخ الفول من قبل، ما تفكرت باللي ما شريتوش اصلا. المهم الله المستعان، دي فول الواحد يكون في راسه 100 حاجه، اي بورطون نكتب زعما هذا الشيء نكتب من قبل، بصح والله غير ننسى يا البنات. شريت انا 2 ربطات معدنوس كبار، قلت نقطعهم ثاني نحطهم في الكونجيلاتور. دي فوا ما نصيبش قدامي، يعني قلت لكم البلاصه اللي راني فيها يعني عندنا 2 حوانت ما كانش ميم با ني بوشري ني حانوت تاع خضره ني والو، يعني اللي تستحقيها لازم تهبطي عليها كيما قال واحد بالك واحد ماشي 100 متر، لا يحي واحد 1 كيلومتر. هيا قلت لا سي بون هنا شوفوا اني مسرعت لكم الفيديو. جبت حتى القجار هذوك لي تيغواغ اللي تحت اللي يعني اللي وين ما نحط هذيك الفارينه ولا هذاك الركن اللي راني حاطته دوكا تاع قهوه زعما. المهم جبتهم كامل كيف قلت لكم، كيف تحت وسط الدنيا برقعه وحالتها حاله لفتات المهم كل حاجه من دريه ثم قلت والله غير نجبدهم كامل، نغسل هذوك السلل مع الدوزان تاع الفريجيدار ونتهنى. يعني راكم تعرفوا شغل يجبد شغل حنا نساء، ميم سي تقولي ننظم روحي نجبد غير بالحاجه، مي دي فوا تصبي روحك جبدتي. لا خاطر شوفوا نقول اليوم ان شاء الله نقيهم، اليوم نقيهم مع اللي الازمه تاع الماء هذه اللي ما كانش، والله الله المستعان. المهم فكرتوني البارح وحده قالت لي دوك نسميك ناديه. المهم الله غالب هذوك المره تقولوا لي كي تقولي هذه الكلمه بزاف مره الله غالب منين داك سمعوني وخلاص. وحده قالت لي علمتي لي الله المستعان. يا اخي ما علمتكمش حاجه ماشي مليحه، المهم حاجات ملاح. يا سيدي خلينا من المهم. الاهم بركه نروحوا ننقذوا الدنيا. والله غير ربي يحفظكم على لي كومونتير اللي رميتوني، والله غير صافي ان كون بليزير على بالكم. في الليل كنت عيانه وحالتي حاله من شوفوا ديجا قلت لكم الصباح رحت قضيت وجيت، العشيه عشيت مع الفريجيدار، ومن بعد العشاء وحالتي حاله. المهم ما كملتش بكري. يعني غير كملت العشاء نط خليت الميده هكا، قلت لبنتي رديها ولا دبري راسك. رحت للصالون جبت تليفوني نصب بزاف لي كومونتير بزاف لي ميساج بزاف هكذا، ومن بعد قعدت مرعوبه يا ربي شحال يكتبوا لي هذول كاع راهم يبحثوا لي هكا. كي نصيب واحد لي كومونتير قلت لراجلي قلت له شوف التعب تاع النهار كامل يروح. كاين ناس تعرف تجبر بالخاطر، كاين ناس تعرف تقول لك شي كلمات هكا ينزلوا على خاطرك، تحسيهم اللي تحسيهم ميمه واللي تحسيها اخيه واللي تحسيها قريبه واللي تحسيها حبيبه واللي تحسيها. المهم لا غير ربي يحفظكم كامل، والله يجبر بخاطركم كيما راكم جابرين بخاطري. سورتو كاين واحد الفئه معينه ونشفع على اساميهم، يعني نشفع على اساميهم. اشاك تحط لك كومونتير تنسيك في الكومونتير اللي قبله. يعطيكم الصحه كامل، والله غير ربي يحفظكم، والله غير نحبكم من قلبي. صح نصيب ونس، نصيب ناس يقدروا تعبي، نصيب ناس شتو الرجال ما عندهم حاجه ما حتى على بالو بلي راجلين تعب في الدار وكامل ميم. ايه صحه هذيك هي، يعني كي يقول لك صحه ديجا بوكو شغل في بالهم بلي كل حاجه واجب. باغ كونطخ مرات تحس مرات تبعث لك تقول لك يعطيك الصحه، ولا غير رانا حاسين بك راكي تتعبي وتزيد مع تصوري مع المونتاج مع هذه، يعني الواحد لا غالب. دي فوا ما نلحقش باش نجاوب على كامل لي كومونتير. ناس كاين اللي تعذر وكاين ناس اللي تعطاكي قباله تقول لك لا احنا مشتركات وانت طلعتي بهاد المشتركات كيفاش ما تجاوبيهم. المهم معليش يا سيدي، والله العلي العظيم قد ما يعني رديت لكم وقد ما هكذا دي فوا نصيب روحي باللي راني بالكم فرطه، مي الله غالب ربي اللي راهو عالم باللي ما بخلتكمش. الله غالب دفا راكم شفتوا المسؤوليه تاع الدار، ذراري تربيه، دراري يقراو بسلامتهم، يعني الواحد الله المستعان، يعني الوحده تحط روحها في بلاصتي تعرف علاش ما رجعت لهاش. المهم انا كي يكون كاين تساؤل ولا نرد، مي كي تكون حاجه بعثتوا لي حاجه وخلاص ندير لكم القليب هذاك تاع يعطيكم الصحه اللي تفكرتوني ولا هكذا. سي ديجا بوكو انا بو موا وبور فو ما على باليش بالك في بالكم باللي ما رانيش نجاوبكم، مي انا والله ما عندي الوقت يا البنات. حطوا روحكم في بلاصتي، ما نكملش الشغل بكري ومع العشاء مع هذه ما كي نقعد نصب لي كاين بزاف لي كومونتير ولازم لي كامل نجاوب عليهم. وما داكم عارفين يا ربي نرفد التليفون ساعه، بعد يجي حق الزوج من المستحيلات 7 تناقشيه فيه. يقول لك انا كي نجي شوفي النهار كامل راكي ليبر تجاوبي عليهم كيما تحبي، بصح كي نجي انا في الليل ما نحبش ترفدي التليفون. صافي لا غالب انا كيفكم انا، يعني شتو الرجال كاين دي فوا شي رجال تصيبهم باللي عنده ممنوع من عبثا، يعني كي يكون قاعد المراه تشد التليفون. انا ما زوجي ماشي من هذا لو تيب، مي شغل
يقول لك لا نهار كامل وانت شاده التليفون تكوني لاز ردي على الناس وكامل، وانا ما نكون خدام. صح في الليل كاين شويه حياه شخصيه، كاين شويه حياه عائليه، يعني ماشي ما تبقايش شاده هذاك التليفون. المهم سي بوغ سا ما نرجعش عليكم، سينا ما عنديش مانع يعني، وما رانيش متكبر عليكم ولا حاشا ولله. وراكم تعرفوا شنو الحاجه اللي تكبر على اختها، ماشي العباد اللي يكبروا على بعضهم. المهم خلينا من المهم ناديه. دونك شوفوا هنا فرغت الاخر تاع الفريجيدير، هاوليكم فطوري هنايا، ما تضحكوا عليا ما والو. فطور التماره اليوم، فطور تاع وحده فنيانه، تاع وحده ما عندهاش علاقه مع الدار اطلاقا، تاع وحده تحب غير الساهل. غسلت الدوزان تاع الفريجيدير، غير جات بنتي على وحده حطيت درت لهم الخبز. مانيش ريجيم هنايا، كي تلحق البانيني مانيش ريجيم. ديروا راكم ما شفتونيش ولا غير كليت شتو كيفاش يتفور فرماج وطون تزيد تفور، سي نورمال ناكل يلا نعلبوا الريجيم. المهم بوه خلاص ما قدرتش ننساها. اسمعوا فكرتوني واحد الاخت البارح قالت لي شوفي والله غير تعجبيني ونحبك بزاف، بصح علاش نعلتي النعمه؟ وانا والله يا خياتي ما قصدت، ربي اللي راه عالم. شوفوا انما الاعمال بالنيات، انا ما نويتش نعل النعمه، في بالي كشغل ما باليش كيفاش نقول لكم، كشغل حاجه تسهل على حاجه، ماشي شرط غير هذيك الحاجه هكا. قلت لكم ينعلبوا كذا هي قالت لي ما عجبتنيش كي قلتي ينعلبوا، وانا والله ما فقت، ماشي ما فقتش، ما قصدتش واش فهمتيتي فقط، هذا ما كان. المهم استسمحكم ان كنت زعما غلطت ولا سمحوا لي، لا غلط ما كاش لي ما يغلطش وماناش معصومين من الخطا، مليح الواحد يستعرف بغلطو. هنا شوفوا غسلت دوزان فريجيدار، كنت غسلت من قبل شويه ومن بعد حطيت الفطور، بعد عاودت رجعت. وشوفوا هاد الحاجه اللي ما نحبهاش كاع، كي نخدم حاجه نحب نكملها قباله، الا قعدت كليت زعما فطرت ولا شربت قهوه ولا حاجه وباش نعاود نرجع ليها اوبلي يجيني واحد العجز، واحد سي بوغ سا نحب نخدم حاجتي على البكري. مي دي فوا الله غالب يعني كي ما تكونيش دايره حسابك الله غالب. ديجا قلت لكم انا هنايا درت في بالي باللي نديكونجليه نقضي به فيه ونولي. جات قلت انا واحد يا ربي افير تاع نص ساعه ولا صرت روحي حسره بطيت وكملت وراح اللي راح، يعني وقت الفطور تاع ولادي، وقت واحد يدخل واحد يخرج. المهم شوفوا هنا فريجيدار كيفاش راهو داير، شفتوه الدفق هذاك الروز الباب كاع الدنيا، المهم كاع تماره. ما كانش حاجه فيه تصلح. عبالي قبيله شفتوا في الكوطونتيش في القجر، تقولوا ناديه واش كيديري بالكوطونتيش في الكوزينه؟ هاوليكم علاش راني مخلي الكوطونتيش في الكوزينه باش نقي ودنيه. كيما يقول لي وليدي ماما الفريجيدار ثاني عنده ودن. هنا كاين واحد الرواسب يتكونوا يدخلوا للداخل، تجي هكا واحد الماده لزيجها، حاشاكم اسمحوا لي اكرمكم الله، لازم تنحيها، يعني هذيك هي اللي دير الريحه في الفريجيدار. عندي بخسك نهار بنهار نحيها، بون هي ما تتكونش بزاف اذا كنتي واقفه عليها، ما ديرش يعني ما دير لا ريحه لا والو. مي وشنو اللي عندها وماش منتبهت لها، لا نقيوها على خاطر شوفوا كيفاش تجي فيها، لازم تنحيوها نهار بنهار يومين، نقيو هذيك الطقه، يعني ماشي شرط حتى توصلوا الفريجيدار. وريتها لكم برك خاطر كاين اللي عندهم لي فريجيدار كيما انا اللي راكم سقسيتوني عليه اسكو ملاح ولا ماشي ملاح. هما ملاح يا البنات هايلين، بصح الحاجه الوحيده اللي راني صابه فيها صعوبه، كنت المره الاولى كانوا ولادي صغار وكامل ما كان يجيني عادي فريجيداري عادي، مي دركا صدقوني ولا يبان لي شغل صغير ولا ما باليش. ميم الكونجيلاتور ميم فيها لي تيوار يعني شويه كبيره، مي ما ترفدليش بزاف، مع اللي قلت لكم انا نسكن في بلاصه شويه بعيده زعما على السونتر فيل، لازم لي نخبي دي فوا الخبز، حتى الخبز راني نكونجليه، ما عنديش يعني مخبزه قدامي صافي، دي فوا يخصني، دي فوا يجيك ضيف على غفله لازم تزيدي الخبز، ما نصيبش صافي لازم لي ندير كل حاجه في الكونجيلاتور. الدجاج واحد الاخت في الفيديو تاع البارح قالت لي قولي لنا شكون اللي جاوك الضياف، ما همش ضياف مالي الدار، خويا وزوجته وولادو فقط. وقالت لي نتوما الضيف ديروا له الكونجلي. يا اختي علاش حنا رانا نشرو الكونجلي، حنا نشرو الكونجلي عادي، ما زغت عليكم، ما قلت انا ناكل غير الفريشكا. صح نحب حاجه الدار خير من حاجه برا، بصح الكونجلي ناكل الكونجلي، ما نكذبش على خياتي رانا كامل كيف وما كاش دوكا جاب لي ربي قليل وين وحده راهي تقول بلي ناكل غير الفريشكا. واصلا الكونجيلاتور علاه مديوره يا اخي مديوره. بون انا كي يجيب لي راجلي دجاجه ما نقدرش ناكل دجاجه كامله في نهار، ماذا بيا نقص، يعني نهار ندير بها سبيبه نطيب بها حاجه، نهار ندير بها سبيبه نطيب بها حاجه، كيفكم يعني ماشي. ديجا شوفوا انا الدجاجه نقسمها على واقيلا 4 ولا 5 مرات، عندي الجناحتين ما نطيبهمش نخليهم نحمرهم دي فوا مع الخضره، دي فوا نحمرهم مع الرز، دي فوا نقليهم لهم وحدهم نديرهم لهم باني، نطيبهم نص من بعد ندور نطيبهم، يعني ماشي كامل نديرها في مره.
سي نورمال تخبي في الكونجيلاتور. قلت لكم الحاجه اللي ماشي مليحه في الكونجيلاتور سي كي طيبي الحاجه تجبديها من الكونجيلاتور قبل تطيبيها، لازم تديكونجليها ولا تنحي لها هذاك شليها يعني من الماء هذاك تاع الكونجيلاتور، هذاك هو اللي ماهوش مليح. سينا يعني راكم شفتوا احنا يا اخي عندنا هوس بالتنظيم تاع الخارج وبالاخر تاع الخارج. راكم شفتوا ديجا كامل اللي نشوفوهم ولا اللي رانا نتبعوهم يجبدوا الحاجه من الكونجيلاتور وشنو يعني تشللها، ما تخليهاش ما تجبديهاش بالماء هذاك تاع الكونجيلاتور، تستعمليها قبالها. هذا ما كان. فوالا هنا شوفوا راني دخلت هذاك البابي، يعني كنت نقيتها من قبل ودخلت هذاك البابي وعاودت يعني بالكوتونتيج سيت نطبعو كامل داخل باش يجبد لي هذاك واش كاين لداخل. هو كاين الماء برك، وقلت لكم هذاك الماء يوليك شغل الماده لزجه، سي بوغ سا لازم تنحيوها، خاطر كاين ناس والله ما راهم منتبهين له. المره اللي فاتت ديجا وركي وريتها لكم، قالت لي واحد الاخت والله غير عندي وجامي ما شفتها، زعما جامي ما انتبهت نشوف فيها واش كاين لداخل ولا. المهم يعني الواحد ما يسهدف والله غالب، يعني احنا نفكروا بعضنا ماشي رانا نعلموا فيكم، مي احنا ماذا بينا نوريو لبعضنا. راكم تشوفوا شحال الفتات تاع الخبز وكامل. شوفوا البنات الحاجات اللي في الكونجيلاتور اللي كانوا عندي من قبل، شوفوا كيفاش درت لهم. خليت الكونجيلاتور هكاك مغلوقه، يعني ما حليتش الكونجيلاتور باش ما يديكونجلاوش. ومن بعد كي غسلت الفريجيدار كامل، غسلت دوزانو كامل باش رحت للكونجيلاتور، نحيت الدوزان حطيتهم بجهه، نغسل لي تيغواغ تاعي ونشفهم، نعاود نرجعهم ونغسل الكونجيلاتور من تحتها ونعاود قبل نرجعهم ديجا ديكونجلات صافي. دوكا نزيد كيما راكم تشوفوا هنايا درت باسينه تاع ماء سخون ونغطس فيها الشيفونه تاع الميده ولا تاع البوطاجي ومسحوا بها ديجا. هاوليكم راكم تشوفوا فيها ويطير وشنو برك باش الحاجات اللي كانوا مكونجليين لداخل ما يديكونجلاوليش، زعما ما نديرش بهم مشكل نفسي، خاطر قلت لكم الحاجه كي تفوت تديكونجليوها لازم تستعملوها. الحمد لله صافي. دوكا كيفاش درت، خليت الكونجيلاتور هكذاك كيما كانت، خليت فيها لداخل هذوك الدوزان، ومن بعد نعاود نفتحهم نحطهم بجهه بفيه نعطي مسحه للكونجيلاتور. نعاود قلت لكم بالماء مسخون، بسينه مسخون، وديري فيها الطرف وهكاك ماهوش معصور يعني هكاك، وعاودي مسحي بها حتى يذوب هذاك لي كلاصون. هي اثر تاع يا ربي 4 ساعه برك، يعني ما راح تشدك بزاف. المواد الاخرين يكونوا مازال ما ديكونجلاوش. بون هذو شريتهم غير كيما قلت لكم، عندي حوت كونجلي شريته كونجلي، عندي هذاك الخبيزات تاع الدجاج بالفرماج ثاني كيف كونجلي، حبوهم ولا ديك شغل حاجات اللي تقرمشوا هذوك. وريت لكم المره اللي فاتت واحد النوع، كاين اصابع السمك، كاين واحد اخرين نسيت واش من النوع تاع الحوت. المهم عندي هذه الدجاجه اللي قلت لكم عليها، قلت لكم راني نشري هذاك الدجاج الصغير ونحطو نغسلو ونخبيه، اللي نحمرها واللي ندير نطيب بهم، نقسمهم نقطعهم ونديرهم في دي ساشي، كل وحده ساشي ونحطهم في الكونجيلاتور. هذيك هاوليك فلفل حار ثاني كيف نشويه كي يكون عندي بزاف باش ما يخسرليش، نشويه ونحطه في الكونجيلاتور. كي تستحقوا نجبدو نقليه برك، يعني ديكونجلي ونقليه. كاين شي حاجات والله غير يسهلوا عليك المعيشه، منهم الكونجيلاتور. يا ما ناس كانوا يقولوا ما ناكلوش الكونجلي، مي راكم تشوفوا ديجا البطاطا اللي راهي من برا راهي يجينا ديجا مكونجليه، يعني باش تشوفوا بلي كاين شي حاجات الله غالب. الجلبانه ديفا نشريوها كونجلي، كل حاجه رانا نشريوها كونجلي. المهم هنا شوفوا نقيت فريجيدار تاعي، شوفوا هنا يعني درت الكرنب هذاك درتو في ساشي، القارص المهم اللي نقدر نقصها كامل نقصتها. بقى لي غير حاشاكم تسياقوا كامل. واش نقول لكم، انا نجري ونحس الوقت يجري، ما حبش يحبس. فوالا هذيك القرعه الحمراء هذيك حطيتها من اللور باسكو كبيره، ما حبيتش نقسمها، قلت غير نقسمها تخسر حتى نستعملها باش ندير لها السيلوفان. وقت لا كورجي البنات تستغلوه يعني. او شوفوا هذاك ديجا انتم تشوفوها قرعه حمراء برك، بصح صدقوني راهي غنيه بلي فيتامين، يعني من كل حاجه فيها ما شاء الله. حتى الزريعه تاعها راكم تشوفوا راهم يداويو بها كلش، يعني الواحد كي تجي الوقت هكا تاع القرعه الحمراء غير بروفيتيو فيها. كاين اللي يديروا كسكس بالمرقه الحمراء، كاين اللي يديروها بالقرعه الحمراء هذيك، كاين اللي يديروها القرعه الحمراء هذيك بالعنب، كاين اللي يديروها بالحليب، كاين اللي يديروها سوب، كاين اللي يديروها دي بيسكوي. راكم شايفين في القناه الاولى كنت درت لكم بيسكوي يعني مسكوتشو بالقرعه الحمراء بلا كورج، يعني ماذا بكم طيبوا يعني تدخلوها في كامل الطيابات. كاين بزاف تحليات يعني بالقرعه الحمراء، ماشي غير المسكوتشو، كاين حتى هكا بلا ما يطيبش، دب ليها برك في السكر، كشرتوا لي كي المعجون
وتخلطيها مع نواه كوكو تولي تبان شغل ان غاتو كيما البنيون ولا هكذا ما طيبش. المهم هنا نروحو نديرو عشاء. كملت التسياق تاعي وما قدرتش ندير لكم كامل الروتين سينو. واحد الاخت الفيديو تاع الروتين التالي هذا اللي حطيته قالت لي ناديه والله غير نحب نشوفك بصح عشت تسرعي لي فيديو، كون خليتي الفيديو يمشي على حاله احسن. ديري في بالك يا اختي باللي هذاك الفيديو اللي انت في بالك فيه غير 20 دقيقه لو كان نخليه يمشي نورمال نجيب به النهار عادي على الاقل مينيموم واحد 3 سوايع مينيموم. خاطر ديري في بالك بلي راني نخدم حاجه منا وشغل ماشي حنخدم بهذيك السرعه اللي راكم تشوفوها. انا نحب نوري لكم ندير لكم كامل الروتين باش تقفازوا ونديروا لكم نسرعوا لكم باش تشوفوا كامل واش درت. يعني مش شتو كي تشوفوا الفيديو تقولوا بلي علاش هذه فلانه دنيتها نقيه، مش نحكي على روحي انا نحكي كي يشوفوا زعما في اليوتيوب تقولي هذيك الفلانه علاش دنيتها نقيه، علاش انا دنيتي ماشي نقيه. انت تبان لك باللي كي نقول لك انا ما عنديش الوقت تبان لك باللي شغل راني نستخسر فيكم وقتي ولا باغ انا والله البنات ما نقعد دي فوا هكا كاين شي حاجات يعني شغل واجب ونصيب روحي باللي ما نديرهمش. منهم زعما التليفون سر الرحم دي فوا ما نروحوش وزيد في التليفون ما تعيطيش ودي فوا علاه خاطر يعني دائما دايرين حاجه شغل لينا دايرين شغل عمرنا. يعني راكي تجري في النهار وقضيان الشغل وهذه علاش هي المونتاج وحالتي حاله صافي. سي بور سا كي قالت لي سما ايتوني كي قالت لي ديري لنا الفيديو يتمشى على حاله. انا دي فوا نبدا الروتين من 10 ما نكملوش حتى الوحده ندير لكم 3 سوايع ما تجيش صافي. لازم نسرعوا ونصيب روحي صح ميم في لافوا وميم في الهضره تاعي نصيب روحي نجري معاه مي لا غالب. يعني دوك لازم توالفوا. المهم راح نديروا شوفوا قلنا راح نديروا عشاء ما قلت لكمش كاع الوصفه واش درت فيها. شوفوا قليت شويه كنتو شفتوني شريت شويه فيونداشي باش يبزف قص يعني واحده من السرطان ولا ما باليش والله ما على بالي وشحال. المهم هذيك الشويه تاع الفيونداشي قلت ندير بها كراتا. درت قليت البصل وحده هو الاول ومن بعد درت هذاك الفيونداشي معاه قليتهم مليح وزدت درت لهم شتوني درت لهم الهريسه هذيك تاع الفلفل الحلو. هذيك البنات راني نستعملها كشغل فلفل عكري فوالا وفلفل كحل شويه ملح وخلطتهم شويه سكنجبير وخلطتهم مع هذاك الشوفلر. كنت ديجا فورته يا البنات بلوتو ماشي فورته كنت غليته وصفيته حتى قطر وقيله ديجا من البارح وانا دايرته هذاك. قلت نقليهم بعد كي جا مع الليل قلت نقليه غير وحده ولازم له حاجه وحده اخرى قلت لا نديرو كاع خير. هنا كيما هكا كان مفور وقاطر درتو في المقله مع هذاك الفيونداشي والاخر وقطعته ودوك نديرو خليته يتقلى مليح ومن بعد نزيد نديرو في المول. درت قيس واحد يعني مقله تاع بطاطا. ولادي يحبوا البطاطا في كامل لي غراتان تاع السلق تاع الشوفلوغ انا نحبهم وحدهم زعما هكا تاع الشوفلوغ ماذا بيا غير هو والكريم فرomاج هذيك وصلات بيه مي هما يحبوا لازم لي فريت حاضرين راكم تعرفوا دراري. وهكذا ما تبانش يعني ما يتبانش النكهه تاع كاين دي فوا شي خضرات ما ياكلوهمش صح كي ديروا لهم هكا غراتا ما يفيقولوش اصلا. ولادي ياكلوا فيهم على بالهمش وشنو الصغير انا اللي ما تاكليش الشوفلوغ. اما ولادي الاخرين يحبوه مقلي بالهريسه يموتوا عليه. حبيت بك حاجه سخونه قلت انا فشت على نقليهم لهم غير وحده قلت لا ندير لهم حاجه شغل دافيه احسن. كيما شفتوني هنا درت الكراتان وهنا حندير الكريم فرomاج. درت كيما شفتوني نصري 3 حليب 2 مغارف تاع فارينه دوك نزيد معاهم فرماج يعني بورسيون ولا مورسو ولا كاري ولا المهم فرماج ما يهمش. ونزيد نرابي له شويه شيدار. الثوم ما نديرلوش باسكو راني ديجا درت الثوم في هذيك الكراتان ولا في الشوفلوغ هذاك درت شتوني كميه تاع ثوم رحيتها بهذاك الميني اشواغ. البنات والله غير هايل سورتو اللي تكون حابه تخزن الثوم يعني ما شاء الله. هنا عندي شيدار نص رابيتو لداخل وشتوني درت مغرفه كبيره تاع فرماج يعني تاع هذاك لي مورسو اللي عندي. المهم درت منه كونتيتي تاع فرماج ودوك نزيد هذاك درت هذاك الشيدار دوك نديرو فوق الكراتان ونزيد له شويه فرماج من الفوق. كان هذاك المورسو اللي عندي نص درته لداخل رابيته لداخل ونص نخليه نرابيه من فوق الكراتان باش يحمر لي هذاك الوجه. فوالا هنا درت له جامبو تاع دجاج البنات على جال لاكولور. الكريم فرomاج درت لها الفلفل الكحل كاين اللي يحبوا يديروا لها جوز الطيب انا ما عنديش لهاد الايامات مانيش شاريه لي زيبيس كيما اللي وريت لكم قبيله ديجا كان خاصني لي زيبيس تاع الجد شريتهم
من هذوك تاع الفابريكا كيما نقولوا. قلت لكم باش في بالي زعما نشري الفول اليابس، وفي بالي باش نشري شويه لي زيبيس معاه خلاص وليه مي الله غالب يعني ما تفكرتش، وكان راح الحال وليدي زعما لازم له يروح يقرا صافي. قضيت هذاك القضيان وطلعت نجري للدار حتى كي وصلت باش تفكرت. فوالا هنا هاي لكم كريم فرماج تاعي ساهله، قلت لكم ما فيهاش بزاف الكريم فرماج. كاين اللي الزبده حطيتها باش نديرها مع التالي، الكراتا ما درتش فيه الزبده خاطر الكريم فرماج فيه مغرفه تاع الزبده تكفي. والبطاطا مقليه يعني الواحد ينقص شويه دهن. هنا نخلطها حتى تعقد لي بيان كوم يلفو، ونحطها نسقيها من الفوق فوق هذيك الكراتا. ساهل مهل يعني. المهم حاجه اللي تشبع وتقنع وتدفي. كنت انا في الشتا لازم هادو الحوايج المطلوبين في ثلاثه، لازم تشبعهم وتقنعهم ولازم تكون دافيه بوكو بلوس. قلت لكم لو كان قليتو هكا وحطيتو نحس بالك يقولوا راهم لي ماما لي كيداتنا، ولا في الفطور ممكن يكون مقلي بصح هكذا في الشتا وديريه لهم في الليل مقلي تجيني بيزار. ما درتو كراتان احسن. وكاين بزاف اللي قالوا لي ناديه نحب وصفات تاع لي كراتان ديري لنا. درت لكم تاع السلق، درت لكم تاع البطاطا وحدها، درت لكم تاع الباتنجل شحال من مره، درت لكم هذا تاع الشوفلر. يعني كل مره نتفكر حاجه نديرها لكم ديفا تكون في اليد وما تجيش في بالك باش تصوري هذوك لي كراتان اللي درتيهم. فوالا هاي لكم انا درت لها من فوق الشيدار هذاك. ودوك الفور تاعي ديجا راني حطيته يسخن. لو طون اللي كنت انا نطيب في لاكريم فرماج كنت دايرته ديجا يسخن، دوك نحطها من الداخل ونخليها تتحمر شويه من الفوق ونكمل. يعني خلاص سي بون. جوزت نهار كامل يعني مشيه والقضيان وزد نهار كامل وهو شغل، ومن بعد التسياق وحالتي حاله زدت وقفت على العشاء كيف واحد الساعه صدت روحي خلاص حريره. المهم هاي لكم الكراتان تاعي هنايا شهيتكم في الجنه. شوفوا كيفاش جات تشهي من الفوق، ما خليتهاش حمرت بزاف، ما كنتش قادره نستنى. قلت علاش راني قاعده نستنى ديفا والله غير صدقوني غير نحب تكون من الفوق مارون. من بعد قلت لا خليني نحط لهم العشاء يتعشوا باش نروح نريح، صروحي باللي عييت بزاف. فوالا هاي لكم الكراتان هنا قسمتها ودوك نوري لكم كيفاش جات. طيب كلش طيب يعني دخلتها غير تقراتينات وجات تشهي. شهيتكم في الجنه يا البنات. المهم اللي عندها اي حاجه حبت تقولها لي ولا والله قلبي ميسع، يعني اللي راهي حابه تكريتيكي ولا هي حابه تنتقد حاجه بكل صدر نرحب. برك الواحد يعرف واش يخرج من فمه، هذا مكان. نقول لكم كامل نحبكم، تهلاو بزاف خياتي في روحكم وسلام حبيبتي سلام.